مشترك يشترك ويفعل الجرس. طبعا تحياتي لك محمد اخوي العزيز، صديقي هو. انا هم رجال دراج، يعني اطلع محافظات، اسافر بالدراجة النارية. اي والله، وان شاء الله هسه هاي حاليا من سليمانية، تحديدا دربنديخان. فرجنا الكاميرا هيك على المناظر هاي الطبيعية، سبحان الله مناظر حلوة كلش، يعني تفتح النفس. تحياتي لكم واحترامي كل المشاهدين من اخوكم كابتن يوسف سازوكي على عيون قناة محمد العراقي حبيبي. هسه حاليا هذا السد مال دربنديخان، المي مالي يجي منه السد، خلينا بظهرنا من هناك ندش، وهذا المي مالته يجي منه. هاي لك حمودي العراقي حبيبي من اخوك يوسف. طبعا وصلنا السد، هذا سد دربنديخان مثل ما تشوفوا متابعين محمد العراقي. سبحان الله الجمال. لعيونك محمد العراقي حبيبي. عليكم متابعين محمد العراقي. شوف هذا شنو، سبحان الله، هم كثير هنا شارع صورة. فوق راعي فوق. السلام عليكم شباب، شلونكم عيني، شلون صحتكم؟ تحية خاصة صديقي صديق الطفولة محمد العراقي، قناته باليوتيوب، أرجو منكم الاشتراك. من سليمانية، من هذا المكان الحلو. إن شاء الله يعجبكم المكان. طبعا تحية خاصة كابتن علي الرحال العراقي من أخوه كابتن يوسف سازوكي. طبعا هاي من هاي الجهة إيران، هاي عبر المي، من هاي الجهة عراق. تحديدا المكان اسمه سازان من حلبجة القديم. تحياتنا لك كابتن من أخوك كابتن يوسف سازوكي. شباب طبعا اتمنى الاشتراك قناة محمد العراقي، طبعا هو صديقي صديق الطفولة، وانا صار وين ما شايفه. حبيت اجي هذا المقطع الحلو من السليمانية، من حلبجة، من منطقة يسمونها سازان. طبعا هاي ايران، من هاي الجهة ايران، وهاي من هاي الجهة عراق. سبحان الله. بس هذا المي بيناتنا. اسمح لي استاذي انت تصور، خل اشوفهم المكان. اتمنى ينال المعجبين ان شاء الله، المشاهدين يعجبهم المكان. ها سبحان الله، هاي من هنا ايران من هاي الجهه، ومن هاي الجهه العراق. هنا حتى الشبكه مال الموبايل ماكو. تحياتي لكم، اتمنى ما مشترك يشترك ويفعل الجرس. تحيه خاصه لمحمد العراقي حبيب. تحيه خاصه لمحمد العراقي على اليوتيوب. هذا الفيديو هداء من يوسف. طبعا هسه وقت الاستراحة. محمد حبيبي اخوي العزيز، ان شاء الله وقت الفطور راح نفطر ان شاء الله. مثل العادة ما نحب نصور المائدة الاكل يعني.